اجي نتعرفوا على العطر الجديد جورداني اسنزا سوبريم اللي دار واحد الضجة كبيرة بزاف في مواقع التواصل الاجتماعي. عطر الفخامة، عطر الجاذبية بامتياز، انا غنسميه الجوهرة الحمراء. عطر مصنوع من مزيج الزهور البيضاء، كيبقى حتى ل 12 ساعة. هذا العطر مغلف بواحد الشكل فاخر. ملي كنقول فاخر خاصكم تعرفوا باللي هذا الغطاء ديال القاروره مطلي بالذهب الخالص عيار 24 قيراط. تفاصيل العطر كلها روعه، من ال design ديال القرعة، الغطاء، الشكل، وحتى اللون الاحمر ديناميكي كتبهرك من الشوفه الاولى. ما يمكنش شحال فخم وشحال راقي هذا العطر، هذا كيجذب الانظار وكيسحر العقول. خاصكم تجربوا هذا العطر، خاصكم تشموا الريحة ديالو. عطر انثوي جذاب، كنلقاو في المكونات ديالو في الاعلى الاناناس الحار، الماندارين، الفلفل الاسود. في القلب العطر كنلقاو البرتقال، مسك الروم والياسمين. في القاعدة ديال العطر كنلقاو اللبان، الباتشولي واخشاب الكاشمير. تجانس هاد المكونات مع الازهار البيضاء الغنية كتعطينا نفحات من عطر جذاب، عطر فواح لا يقاوم. وهذا اول عطر في اوريفلام تم تطويره باش يدوم حتى ل 12 ساعة. عطر متميز ومختلف عن جميع العطور اللي جربتها في اوريفلام. نتمنى تجربوه وتخلقوا معاه ذكريات سعيدة.